صغير لعبت بزاف الفراقي، لعبت في النسمه، لعبت في الوداد، لعبت في زقرب، لعبت في بزاف ديال l'Étoile. ماشي حيت لعبت فرقه راني كنبغيها ولا ما كنبغيهاش، c'est ça. لا كنت وداد غنقول ودادي، فين كاين المشكل؟ كاينش مشكل بتاتا. وليتي فاش كتهضر على شي واحد ولا فاش كتناقش شي موضوع، يا ما كيعجبوش الحال، يا كيحاربك، يا كيقول لك انت ضدي، يا كيكتب عليك. c'est ça le problème. ما الراي والراي الاخر، انت كتقول وانا كنقول وكنناقشوا المعلومه. خصك تعطي الناس الحقيقه، ماشي تقول لهم اي حاجه، حيت دابا كلشي ولا عارف كلشي والمعلومه ولات متاحه، الناس عارفين comment ça se passe. الا جيتي وما قلتيش لهم داك الشيء غيقول لك ما قلتيش هذه وعلاش قلتي هذه. دابا كيف ما درتي لوحله، قلتي معلومة مزيانه انت ضدنا، ما قلتيهاش انت مع الاخرين، كيف ما درتي لها وحله. هذا هو المشكل اللي ولا. تقريبا في ال palmarès ديالك شحال عندك من محاكمه؟ وعندي بزاف بزاف، يمكن وصلت شي 20 fois. درت النجمة الثانيه، ثاني درت النجمة الثانيه. mais شوف، ماشي الطريقة ديالي اللي داتني للمحكمه. اللي داني للمحكمة هو الناس اللي كيبغيو يدرقوا على المعلومة اللي كنقولوا، على الاشياء اللي كيديروا، كيبغيو يخبيوها ولا يغطيوها. برا انا دعيتو، ولكن ها انت دعيتيني، في الاخر شكون اللي ربح؟ c'est ça le problème. ها انا في 20 قضية اللي وصلنا فيها المحكمة ربحتهم كاملين الحمد لله، لان دائما وحده خسرت وحده. إيه. خسرتيها ولا تعادلتي فيها؟ تعادل، تعادل. تعادل. راه كنتي غادي يهبطوك ديك الساعه. كنتي oui، ولكن الحمد لله كنتي معايا. كنت معاك، الحمد لله والشكر لله، موانسين، ما كاينش مشكل. شوف، ماشي الاسلوب ولا الطريقة اللي كتوصل لواحد المحكمه. اللي كيوصل لواحد المحكمة هو انك دير diffamation، هو انك تقول معلومة ما كايناش، هو انك دير تسب الناس، تعاير الناس، تتهم الناس، هذا يديك المحكمه. انا نمشي معاك المحكمه، الحمد لله حنا عمرنا ما سبينا الناس، عمرنا ما قذفنا الناس، عمرنا ما عايرنا الناس، عمرنا ما قلنا ولا كذبنا على الناس، والمحكمة هي الفاصل بيناتنا. بداية الخلاف ديالك مع الرجاويين مع استضافة ديالك لجواد الزيات، اللي جواد الزيات قال شكون هو هذا، قال قدم لي نفسك، يعني حسيتي بانه ردك شخص نكره، وتما بدا الصراع مع الرجاء. لا، هاد القضية هذه بعض الرجاويين اللي كذبوا على راسهم وتيقوها. faux débat. faux débat، هذه تخربيق، لان جواد الزيات فاش جا كان عارفني انا شكون، وكان عارف فين عند من جاي وعارف شنو كاين. وجواد الزيات انا ما نتسناش جواد الزيات هو يعرفني، حيت الرجاويين كلهم كيعرفوني الحمد لله، المغاربة كلهم كيعرفوني. mais ها هو جواد الزيات دابا مشى، شنو خلى هذا الراجل؟ فينا هو جواد الزيات؟ هذاك الشيء اللي قلنا النهار الاول كاين ولا ما كاينش؟ c'est ça، هذا هو le fond. حيت حنا عزيز علينا نهضروا في التخربيق، واه قال ليه، واه حكا سمعتيه والله الا عطاه. وتخليني من هاد الهضرة الخاويه، ترى لي المعقول، قول لي اشنو عطاه جواد الزيات الراجا، شنو جا، شنو فاش مشى، شنو خلى، شنو هما الحوايج اللي غرق فيها الراجا، شنو هما الحوايج، ونناقشوا نديروا le débat، انت تقول ولا نقول، نهضروا في الافكار. mais الهضرة الخاويه ديال الفيسبوك. عادل، معروف عليك ان صديق ديالك رئيس الوداد. oui، سعيد الناصري. انا الصديق ديالك. انت اسمع، اذا بلا غيكون سعيد الناصري هو الصديق ديالك، اذا غتدافع على الصديق ديالك. علاش؟ راه اوزال صديق ديالي، راه بودريقه صديق ديالي، بودريقه اللي دوزت انا وياه الحروب ما خليناش ندوز انا وياك معاه نيت. سعيد حزمان اللي الحرب والقتال انا وياه صديق ديالي، غلام صديق ديالي. علاش زعما حميد الصويري صديق ديالي؟ علاش زعما جينا حتى لعند سعيد وقفنا؟ سعيد واحد الانسان اللي صديق ديالي قبل الكره، ولكن الفرق اللي بينه وبين الاخرين، ولا الفرق اللي بينه وبين الجماهير، ولا كيفاش كتاخذ المعلومه. ولا دابا انت كتقول لي راني انت كتهضر على الرجاء وكدير الرجاء وكتفعل الرجاء، وكتهضر على النصيري مزيان وعلى الوداد مزيان. واش سمعتيني فاش كنت كنهضر على النصيري؟ قال لك دايرين combine. دابا هضرت عليه. دايرين combine، ما هضرتش عليه لا والله ما يقدر يهضر عليه. واش بغيتي؟ البدراوي كتب عليك شي واحد التدوينه فيها خارجه شي شوية على السياق الاخلاقي. مشيتي باش ترفع عليه دعوه قضائيه، ما مشيتي غير عند المحامي ديال بودريقه. اواه، جبت هذه المعلومة الواعره. لا ديال بودريقه هذاك. شكون هو هذا؟ المحامي ديالك. المحامي ديالي ديال هو ديال عرفتي. دابا انا فين ما غنبغي نمشي عند شي محامي غنسولو نقول له الله يرحم باك قول لي شكون هما الموكلين ديالك نعرفهم عاد نخدم معاه. استاذ الله يهديك، شوف فاش الواحد يقول المعلومة الا كان هو مسطي المتلقي خصو يكون بعقله. المحامي ديالي هذه خدام معاه انا اكثر من 12 عام، هو المحامي. هاد المحاكم والقضايا اللي هضرنا عليها. هادو كلهم هو اللي دارهم ليا. دابا عاد ولا ديال بودريقه، الا بودريقه هو اللي ولا معاه شغلو هذاك، انا ما شغليش. من المحامي ديالي انا سنوات هو خدام معاه. انا نعطيك واحد القضية، منخرط في الرجاء دعاني، انا المحامي ديالي رجاوي، رجاوي pur رجاوي، وفي المكتب الرجاء في واحد الوقيته ومنخرط في الرجاء ياك، ودعاني واحد كان في المكتب الرجاء حتى هو محامي، وربحناه aller-retour ذهابا وايابا. عمرني سمعتيني قلتها ولا هضرت عليها ولا سميتو ولا قلتو. لا، حيت بودريقه كان دائما خصم ديالك، فجاة ولا سند ديالك. فاش سند ديالي بودريقه؟ ولا حيت بودريقه في الراديو شكرتيه، قلتي بودريقه بودريقه بودريقه، شوف تكلمتي عليه. واخ واش بغيتو تحمقوني؟ لا، هذا التيار الرجوي كلهم كيدويو خايب على بودريقه. قول دابا هاد الرجاوي اللي كانوا كيهضروا ضد بودريقه، نهار اللي كنت كنقول لهم راه بودريقه داروا فعل، هما اللي كانوا كيقولوا لي وانت ضدنا وبودريقه واعر وبودريقه. دابا ملي كنقول لهم هذاك الشيء اللي كانوا كيقولوا لي، كيقولوا لي لا بودريقه هو اللي غرقها واللي دار. الفرق، انا نقول لك الفرق، فاش كتهضر على الوداد وكتناقش الوداد وكتهضر على المشاكل ديال الوداد، الجمهور ديال الوداد ما كيخرجش يقول انت ضدنا وانت ديالنا، حيت ما كايناش هذيك الثقافة ديال ال complot. حيت ماشي دائما كدوي على لا، حيت ماشي دائما كدوي على الحوايج الخايبة ديال الوداد. قول لي مرة. دابا شتي هادو اللي كتهضر معاهم كتقول قول لي شنو اللي ما قلتش على الوداد، ما كيقولوش لك. لا ياك انتوما مقاطعيني. كيفاش انت مقاطعني وكتسمعني اش كنقول؟ انت مقاطعني وكتقول لي ما هضرتيش، باش عرفتيني هضرت عليهم؟ ياك انت مقاطعني ما كتسمعش ليا في الاصل. واخا فاش كيقول لك درتي على الراجل، حبس، قول لي شي حاجة قلتها على الراجل ما كايناش، قولها لي، قولها لي، قول لي قلتي هادي وهادي وهادي ما كايناش. اول واحد وصف اللعابه ديال الرجاء، اللعابه اللي ماشي ما عليهمش اجماع، وصفتيهم بالكراس. ها هو دابا الرئيس الرجاء كيقول كراس، ها الجمهور دابا ديال انا لا ما نقولش، نتوما قولوا اللي بغيتو. الرئيس الرجاء كيقول حنا عندنا الكراس، المسؤولين الرجاء، الجمهور الرجاء كلهم كيقولوا الكراس الاقزام عادي، يعني قولوا اللي بغيتو نتوما، وحنا لا ما تقولش. الا بغيتي نتايا تقولني داك الشيء اللي بغيتي راه ما يمكنش، انا غنقول داك الشيء اللي كنشوفو. نهار غيكون مزيان غنقول راه مزيان، نهار اللي غيكون خايب راه غنقول خايب، ما غنتسناكش حتى تقول لي. هاد جمهور الرجاء راه هز عليا banderole في ال terrain، عادل العماري صوت الحق، ديك الساعة كنت صوت الحق. نهار اللي نختلف معاك ولا ما نقولش داك الشيء اللي بغيتي مشى الصوت، ما بقاش الصوت، وليتي باح مشى. نظرية المؤامرة، c'est ça le problème. جمهور الوداد فاش كتقول على الناصري شي حاجة، دار الناصري، فعل الناصري، ترك الناصري، كيقول لك oui عندك الحق، حيت هما كيقولوا نفس الشيء، ما عندهمش نظرية المؤامرة. ما كيقولش لك ما كيقول جمهور الرجاء داكشي اللي كيقول جمهور الرجاء قولوا، غيقولوا لك راه عندك الحق. لا، فاش كتقولوا كيقول لك انت ودادي، انت مع الناصري، انت مع ايتمنى، حيت le problème هو نظرية المؤامرة. ما كيتقبل فاش كتكون بينك وبينه. دابا تلاقيتي مع رجاوي بينك وبينه، خويا والله الا عندك الحق وداك الشيء اللي قلتي كاين، ولكن خاف علينا. فاش كيجيك يقول انت كذاب وانت درتي وانت فعلتي، واش حنا نبقاو تابعينكم اللي بغيتوها تقولوها؟ عادل، في الوقت اللي بدراوي كان كيساعد انه يدير واحد الاتفاق ديال المصالحة مع راديو مارس، خرجتي انت وعاود كتب هو ديك التدوينه ديالو، وقع ما وقع ثاني كتبها ومسحها، ما فهمناش. هي اللي عاود اجات خلاته انه يقول انني ما غاديش ندير المصالحة. علاش حنا واقفين كنتسناو المصالحة ديالو؟ حنا ما جا، شوف حنا خدامين، دير المصالحة ما يديرش داك شغلو، الشان ديالهم هذاك، ما عندناش حنا فيه المشكل. حنا ما كنتسناوش البدراوي يجي يدير معنا المصالحة، حنا كنديروا خدمتنا. بغى يتواصل معنا مرحبا به، ما بغاش يتواصل معنا هذاك هو حر يدير اللي بغى. حنا كنناقشوا واحد الوضع، جا البدراوي كلشي عاون البدراوي، مع العلم ان البدراوي جا في واحد الوضع اللي كانت فيه الرجاء صعيبة، جا حلوا ليه البيبان، الشراجم، دخل دار اللي بغى، ما هو منخرط، ما هو لا مكتب لا والو، دخلوه الرجاوين. حنا كنا امين مزيان الرجاوين بغاو هذا السيد، خلق القانون ما كاينش، راه الزياد جاب لا قانون، جا فاق الصباح لقى راسو رئيس الرجاء بلا ملف بلا والو، بلا لائحة بلا حتى شي حاجة. الرجاء اللي كتقول لك بزاف ديال الرؤساء، mais الرجاء كتقول حنا القانون القانون القانون، ولكن فاش كتجي تشوف تطبيق القانون كيكون على اللي بغينا. هذا بغينا يدوز نطبقوا مع القانون، هذا ما نطبقوش مع القانون. mais bon c'est pas ما شغلناش حنا داك الشان داخلي. لا شغلنا، لا دابا ولا كصحفيين c'est ça مزيان. انا وبالعودي الصديق ديالي بالعودي جينا كنناقشوا الوضع ديال فريق الرجاء البيضاوي، كنناقشوا شنو واقع l'académie، كنناقشوا les contrats، كنناقشوا بزاف ديال الامور اللي خرج اللي غرقها ناقشناها. سنوات وحنا كنناقشوا اللي غرق الرجاء، وهضرنا عليها مرة وجوج وثلاثه. ما كاين الناس كتنسى اللي غرق، عطا الله بزاف اللي غرقوه. حنا دابا فاش كنخرجوا نقولوا بودريقه دار بزاف د الحوايج ايجابية ودار بزاف د الحوايج سلبيه، وهو كيقول علاش تسناني انا نقولها، هو كيقول لك انا درت بزاف ديال الحوايج ايجابية ودرت حوايج بزاف، ولكن الا كنت انا ما غنعاودش الرجاء مشي في حالي، مشى في حاله مزيان. باقي كيسال مليار ونص قال لك مزيان حقه. شوف الا كيتسال حقه فلوسه مليار ونص، ياك كاينه الحجة والدليل والبرهان. ياك هاد بودريقه مشاو معاه للمحكمه، مشاو معاه لجرائم الاموال، شنو قال القانون؟ شوف اش كيولي القضية في المحكمة. قول لي المحكمة شنو قالت، انت قول اللي بغيتي، ولكن القانون واش دابا هاد السيد هذا برعاتو المحكمة ولا ما برعاتو؟ c'est ça، برعاتو المحكمة سالينا القطع، مابقاش تعاود ليا قر bla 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 bla. هاد بودريقه كيقول لك غرق الراجا في الكريديات، واخا اللي قبل منه شنو دار؟ ها العالمي راه 480 مليون ولا ما عرفت شحال المليون. ها هو البدراوي خرج قال لك انا مالي انا طاح لي هاد وانا كاين. راه حتى البودريقه فاش جا كانوا قبل منه بزاف ديال القضايا، هو خلاو من بعد منه خلاو الزيات، خلاو هي غاده. c'est ça الوحيد اللي كان كيحول شيكات ديال الراجل الحساب ديالو الخاص. هاد شوف هاد الهضرة اللي قلتي انت هو جاوب عليها، حول الشيكات الخاص راه جاوب عليها وشرحها، وعلى هاد الاساس مشاو مع المحكمة. شنو قال القضاء؟ انا فاش كنجي نناقش كنناقش المعلومة. بودريقه هذا اللي كتهضر عليه راه حنا الحرب والقتال معاه، وكانوا الرجاء كيخرجوا انتم ضد الرجاء وانتم ضد بودريقه وبودريقه احسن رئيس. سبحان الله العظيم. دابا ملي كنهضروا عليه كنقولوا راه كان مزيان ودار حوايج خايبة. راه دابا الراجل فاش كتقول هاد l'académie شكون جابها؟ هاد l'académie راه بودريقه اللي كان رئيس. هاد العالمية اللي كنهضروا عليها l'académie جابها الملك. اي على اساس ماذا؟ على اساس ماذا؟ انجاز ديال الرجاء. شكون اللي داروا؟ وديال الرجاء. وشكون اللي كان رئيس فيه؟ والرجاء. شكون اللي كان رئيس؟ والرئيس كيماركي راه كان راه لعابه. هاد اللعابه شكون جابهم؟ وبشحال جابهم؟ شوف ما شغليش واش جابهم؟ بشحال كلفنا شحال الفاتورة ديال هادشي؟ واستاذ وجبت لك شحال من لاعب مشى معاك النزاعات مزيان. واخا زياد شحال مركز تكوين مزيان مزيان مزيان. هادشي السلبي. لا انت كتقول لي l'académie هي تسدات مركز مزيان. هادشي السلبي اللي قالوا هو. الايجابي بطوله كاس العرش، finale ديال coupe du monde، l'académie ايجابي والسلبي. حتى رؤساء اخرين اللي كانوا في الرجاء راه هما خلاو الديون، حتى هما خلاو لعابه 13 14 لاعب اللي مشاو للنزاعات، ها واحد ب 500 مليون. شوف هذه هي الكره. كاين ايجابي، كاين الرؤساء اللي كيعرفوا يدبروا ما كيخليو والو. عبد الله غلاب ما خلى لك فائض. هما دابا الاندلسي كانت عنده 17 مليار طارت بح مشات. علاش ما 17 مليار ولا 16 مليار تبخرات؟ ودابا 17 مليار ما كيهضر على حتى واحد، وبودريقه خلى اللعابه كيتسالوا الراجل كيهضر على كلشي. c'est ça le problème، حيت الناس باغيين يغيروا الكاميرا ويدوروها لبودريقه. oui بودريقه دار مشاكل، mais دار بزاف د الحوايج ايجابية. بزاف ديال الرؤساء ديال فريق الرجاء البيضاوي داروا امور ايجابية وداروا امور سلبية، ولكن دابا علاش الكاميرا دارت عند بودريقه بالضبط؟ واش دابا بودريقه هو المشكل في الرجاء؟ non، بودريقه دواز المرحلة ديالو، شاف حاله شحال. بودريقه راه 8 سنين هادي ولا ما عرفت اكثر باش مشى من الراجل، نسيناه. ارى ليا دابا حنا دابا مع هذا البدراوي، بدراوي جاب الفلوس. واش حيت البدراوي جاب الفلوس ما يهضر عليه حتى واحد؟ هذا هو السؤال. واش فاش كتناقش الامور الرجاء وتناقش شنو كيدار في الرجاء ما خصكش تناقشو؟ c'est ça le problème. هاد البدراوي رجا قال لك انا جبت الفلوس مزيان. هاد الاقزام اللي كنهضروا عليها، اقزام كلشي كيقول الاقزام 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 مزيان. هاد ال sponsor اللي جا ديال مليار ونص، كل مليار و200 شكون جابو؟ جابو هما. ياخ هاد التونيات اللي جابو وعطاو واحد 300 مليون شكون جابو؟ الاقزام. ياك خلاو لك 500 مليون ديال ال Champions League، خلاو لك واحد 200 مليون ديال حفيظي، الجمهور جاب لك واحد 2 المليار ولا واحد لا واحد 900 واحد المليار. ها انت راه عندك واحد 3 المليار ولا 4 جيتي لقيتيها كاينه. هو باين لينا فاش كنشوفوا الاخطاء اللي دارت. contrat ما يعرفش واحد يقراها، contrat العام ما يعرفش واحد يقراها، حوايج بدائية. جيب مدرب موقوف، جيب مدرب كان في ليبيا.